من الأسئلة ديالكم الشخير عند النوم. في الحالة العادية الأكسجين تيدخل عن طريق الأنف وتيمر من وراء اللسان والحلق وتيدخل بدون أي مشاكل. في الحالة ديال الشخير اللسان والحلق تيوقع فيهم واحد الارتخاء وتيسدوا المجرى ديال التنفس، فبالتالي الأكسجين ملي تيدخل تيصدر هذاك الصوت ديال الشخير. من أسباب ديال وجود زوائد لحمية داخل الحلق خصوصا عند أصحاب الوزن الزائد: الكحول، انسداد الأنف سواء بسبب أمراض أو عيب خلقي، قلة النوم، ووضعية النوم على الظهر. الشخير تيتسبب في النوم نهارا، الإحباط والغضب، واحتمال ارتفاع ضغط الدم والأمراض القلبية، صعوبة التركيز والعدوانية، وصعوبة التعلم عند الصغار. العلاج هذا المشكل: نقص الوزن، تجنب الكحول، علاج أمراض الأنف، عدم النوم على الظهر وعدم الحرمان من النوم، استعمال أجهزة توضع في الفم وقناع خاص بالأكسجين، وأحيانا الجراحة. هذا كل ما في الأمر. بارطاجي الفيديو باش تعمل فائدة. في أمان الله.